Bonjour à tous et à toutes et bienvenue sur ma chaîne Rachida Assi. J'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, une nouvelle vidéo, c'est un tout petit vlog. J'espère que vous allez passer une bonne journée avec moi. السلام عليكم خوتي خواتاتي كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحة؟ نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير وفي صحة جيدة إن شاء الله وبإذنه تعالى. اليوم فلوق صغير اللي درتها زعما اللي فين ما خرجت غنديكم معايا ان بوتي فلوغ. غنمشي لايكيا، خاصني شي حوايج في ايكيا دونك غادي نمشي نشريهم صافي. هذا مكان دونك كي كتشوفوا راني صوبت قهوتي ايوا نفطر ونمشيو على بركة الله. Voilà, donc comme vous voyez, j'ai préparé mon petit café, enfin mon grand café, non, mon grand café comme d'habitude tous les matins. Voilà, donc là, je me dirige normalement, là, je me dirige vers ma banque parce que je dois déposer un document à la banque. Voilà, donc comme vous voyez, j'ai mis mon masque, j'ai aussi mon liquide hydroalcoolique ou de l'alcool dans ma voiture. Donc il ne faut jamais sortir sans ces deux affaires-là, c'est-à-dire le produit et le masque. انا خواتاتي غادا دابا غادي نمشي للبنك، كنحط واحد الورقه وكي شفتوا دايره الماسك وهزه معايا ديما في طوموبيلتي كاينه قرعه ديال الكحول ولا هيدرو الكوليك. هذا مكان. دابا خرجت من لا بنك ودابا غادي نمشي لايكيا، خاصني شي حوايج في ايكيا وغادي نمشي نشريهم. خاصني غير هذاك دوك السيكان ديال الكونجيلاسيون باش كنكونجليو المواد ديالنا الغذائيه اللي كنديرهم في المجمد. دونك غادي نمشي نشريهم، ما غاديش ندور بزاف، ما خاصني والو، الحمد لله والشكر لله. هذا مكان. Voilà, donc là je pars, je vais chez Ikea parce que j'aime bien les sacs de congélation de chez Ikea. J'aime bien, donc là, hop, ça y est, j'ai pris l'autoroute. Et là, je me dirige vers Ikea parce que, comme je vous ai dit, j'aime bien leurs sacs de congélation parce qu'ils ont double fermeture. Donc voilà, donc là je suis arrivée chez Ikea. Il n'y a rien de spécial, hein, il n'y a rien de spécial. Voilà, il n'y a rien il n'y a pas de nouveauté. Voilà, c'est-à-dire tout ce qui est salon, des canapés, etc. Il y a la même chose, voilà, il n'y a rien de changé. Bon, c'est normal avec le confinement, etc. Et là, c'est le déconfinement progressif, donc c'est normal. Cette lampe-là, j'ai la même à la maison, mais elle n'est pas bien, je ne vous la conseille pas, sur l'abat-jour, parce qu'il se décolle. Donc moi, ça fait 2 ans que je l'ai et ça ne tient pas bien. Voilà. خواتاتي دابا انا جيت لايكيا، ما كاين حتى شي جديد عند ايكيا. داكشي السلعه اللي كيحطوا ديما هي اللي كاينه، ما كاين، سي نورمال مع الحاجه الصحي وداكشي راه توقفات المعامل هذا مكان. عندي بحال هاد لامب في الدار، هاد لاباجوار هادي، ولا ما ننصحكمش بها لانها كتحيد سو ديكول، واحد لاكول كتحيد وما المهم ما ننصحكمش بها، ماشي شي حاجه سوليد. et pourtant c'est pas donné زعما واخا هكاك زعما في الثمن شي شويه طالعه. هذا مكان دونك هادو سي فريمون غير دي موديل ديال الكوزينه اللي بغا ياخذ افكار. مي هادشي انا شفتو ديك المره، هادو هما الطناجر اللي كنطيبوا فيهم لي بات. باغ كونطخ هادو كيعجبوني، ما عنديش كنقول دابا نشري، ولكن كنقول فين غنحطها. Voilà, j'aime bien ces marmites pour les pâtes, pour faire cuire des pâtes. Et à chaque fois, je me dis, je vais les acheter, mais j'ai pas de place où les ranger. Donc, ce n'est pas la peine. Voilà, donc là, on continue notre tour. Il y a pas un grand changement, hein. Il n'y a pas de nouveauté parce que
avec le confinement, comme je vous ai dit, il n'y a pas grand-chose. Il n'y a pas un grand changement. Voilà. دونك البنات مع الحجر الصحي ما كاين حتى شي حاجه جديده. زعما ما كاين حتى شي حاجه اللي دخلاتها ايكيا جديده ولا هذا. داكشي اللي شفتو ديك المره شفتو دابا قبل الحجر الصحي حتى هويا. مشيت لايكيا، داكشي اللي كاين هو اللي كاين دائما وصافي. هذا ما كان. دونك هادو غير دي زيكزامبل ديال دي كويزين اللي ديما كوم دابيتود ديما عندهم هاد لي كويزين هادو. هذه كتعجبني هذه الكوزينه، ديما كنجي كنبقى نشوف فيها، لان غير هذا الحيط بوحدو اللي فيه البلاكارات والضوء هذوك زعما اللي عنده هذيك راه في الكفايه، تجمع ليه المعينات ديالو، الكيسان والطباصل داكشي كله الفوق والتحت الطناجر وهذا. زعما زوينه كتعجبني هذه الكوزينه البيضاء. وكتعجبني وحده اخرى حتى هي J'aime bien aussi ce modèle de cuisine, mais bon, ils n'ont rien changé, c'est toujours le même. Mais à chaque fois quand je viens chez Ikea, je m'arrête un petit moment et je regarde, j'observe. Est-ce qu'il y a quelque chose de nouveau? Mais bon, il n'y a rien. De toute façon, cette fois-ci, il y a rien de nouveau. Là aussi, tout ce qui est étagère, pour les cuisines, pour les salles de bain notamment. Voilà, toutes les salles de, voilà les exemples des salles de bain simples, hein, chez Ikea, tout ce qui est c'est simple de toute façon. دونك البنات هنايا ندير بكم دويره في البلاصه اللي فيها الحوايج ديال الاثاث تاع الحمامات تاع لي سال دو بان. دونك هادشي ما نبدلش، زعما داكشي اللي عندهم من قبل الحجر الصحي هو اللي كاين دابا. ما كاين حتى شي حاجه جديده، ما كاينش الجديد. داكشي اللي كاين ديما هو اللي كاين هاد الساعه هادي. بتفاصون انايا ما جيتش لايكيا باش ندور ولا خاصني شي حاجه وداكشي. دونك انا بغيت غير هذوك لي ساك راني قابطاهم في يديا، دوك لي ساك تاع المجمد هما اللي جابوني لايكيا صافي. هما اللي جابوني فاش كنجي كناخذ اما جوج دو باكي دو شاك، كناخذ جوج باكيات باش زعما يبقاو بلا ما نبقى نمشي ثاني نتقادى ونمشي ثاني كنجري حتى لايكيا. في كنجي كناخذ تقريبا 6 الباكيات، جوج صغار وجوج مويان وجوج كبار. فوالا هنايا البيوتات النعاس، دونك سي نورمال هادشي كله مرون عندهم، لان دابا راه العشيه تقريبا غتكون شي 7 ديال العشيه. دونك راه الناس جاو شي شرا شي رون شي جابوا الوليدات فوالا. دونك غير افكار وصافي، حيت في ايكيا كناخذوا بزاف الافكار. البنات انا دابا عاد خرجت من ايكيا، ما كاين حتى شي حاجه جديده، يعني ما جابوا حتى شي حاجه جديده. داكشي عادي عندهم. حق انايا مشيت على قبل هذوك لي ساكون بلاستيك اللي كندير لي ساك دو كونجيلاسيون اللي كندير في الكونجيلاتور، لان ولفت ديالهم حيت فيهم دوبل فيرنيتور الاولى والثانيه. داكشي علاش كنبغي بزاف ديال ايكيا. وفاش كنمشي كنشري مثلا جوج من كنشري زعما بزياده باش كيبقاو عندي في الدار. شفت لي اوز دو كويت لي دغا داكشي زعما عجبني، ولكن ما خديت والو. يلا كنبغي ناخذ كنقول رشيده حطي ما محتاجاش لا لي زور، ما محتاج. كنبقاو غنشري وفي التالي والله العظيم كنلقاو الدار كلها مكسب نيمبورط كوا، الوغ كو نورمالمون ما خصناش نبدلوا بحال هكاك. صافي انا كنشوف، انا عندي صحاباتي فرنساويات كنمشي عندهم للدار لاغموار ديالهم كنلقى عندها جوج زور ديال التبدال ولا 3 با بلوس
با بلوس. الوغ كو حنايا لي زار الاول واللي زار الخضر واللي زار الابيض واللي زار دونك لا ما داكشي. انا كنت كنشري بزاف بحال هكاك اللي عجبتني كنشريها وداكشي، ولكن لا، كاين حوايج بلوز اورجون نشريوهم. كاين مثلا خواتاتنا ما عندهمش، دونك نعاونوهم، لان داكشي كله التدبير حرام، ماشي حتى لا يجوز، ولكن حرام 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 حرام. دونك فوالا، الا لقينا باش نعاونوا خوتنا وخواتاتنا، هذيك هي الدنيا وما فيها. هذاك الشيء هو اللي غادي نديو معنا غدا يوم القيامه. هذا ما كان. اللهم احسن خاتمتنا يا رب العالمين، اللهم احسن خاتمتنا يا رب العالمين. هذا ما كان البنات، يلا خليتكم على خير، والى فيديو قادم ان شاء الله وباذنه تعالى. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.